جماعه انا بحب الفنان عمرو دياب جدا، بحب الفنان عمرو دياب قوي، بس انا نفسي بس ايه يعني اغني له حاجه ومش شرط تنجح، بس انا عايزكم تسمعوا بس مني ايه حاجه وانا بغني لعمرو. خلاص بقى يتكلم يرحم زمن السكوت، كبر قوام وتعلم وخلاص طلع له الصوت، كان طيب كان حنين اتاري كداب كبير، مش زي ما كان مبين ده خدعنا سنين كتير، خدعنا واحدة واحدة وجرحنا مرة واحدة وتعلم فوق يطير. خلاص بقى يتكلم يرحم زمن السكوت، كبر قوام وتعلم وخلاص طلع له الصوت، يومينهم وهيجي غيرهم، يا قلبي ما تسيبك منهم، يا قلبي ما تسيبك منهم، تنساهم تلاقيهم ورا ضلك ماشيين، هتنشغل ليه بيهم خليهم عايشين، يومينهم وهيجي غيرهم، يا قلب ما تسيبك منهم، يا قلب ما تسيبك منهم، لسه سامع كل كلمة قالها ليا، لسه شايفه زي ما يكون بين ايديا، اه يا شوق خليك بقى حنين عليا، ده انا قلبي والله مشتاق لما الحبايب اي حاجة تيجي من راحة الحبايب، بتطمن قلبي اللي مشغول عاللي دايب، كلمتين يتقالوا منه ولا عنه، يطمن قلبي اللي مشغول عاللي دايب، اكيد مشاعرها مكسورة ولو نسيتني معذورة، اكيد مشاعرها مكسورة ولو نسيتني معذورة، انا اللي جرحت احساسها قولولها اطمني ارتاحي، وليه تقولولها لا هي اكيد بتحس بجراحي، قولولي لو في صالحها اشوفها ازاي وصالحها، ظالمها وقلبي جارحها اجلها ولا مش دلوقت، وهي عاملة ايه دلوقت وبنهون عليها الوقت، ترلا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 ل
لا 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 لا. حبيبي عمرو، انا بعشق عمرو، وبحب طبعا الفنان تامر حسني برضو. وهسمعكم برضو حاجه صغيره كده من البوماته الاخيره، بتقول لك ايه؟ عشا انج بناله بيت كرهنج سكنه في علته الهوا، يا هوا يا هوا يا هوا يا هوا، مش ذنبه دق قلبه لحد وطلع دون المستوى، يا هوا يا هوا يا هوا يا عشا انج بناله بيت كرهنج سكنه في علته الهوا، يا هوا يا هوا يا هوا يا هوا، مش ذنبه دق قلبه لحد وطلع دون المستوى، يا هوا يا هوا، مزاجنج قاعد مبسوط فصلانجي جه غير له المك كده، ليه كده ليه كده ليه كده ليه كده، ايه جابه ليه جنابه يبوظ علينا القعده دي كده، ليه كده ليه كده ليه كده ليه كده. بعشقهم بعشقهم، مضروب بيهم، بحبهم قوي.